اهلا وسهلا البنات، اهلا وسهلا الميمات. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. شوية القضية باقا مبحاحه، ولكن قبلوا عليا نبدا معكم النهار ديالي بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شكرا للاخوات كاملين، شكرا لكم على الدعوات ديالكم، شكرا لكم على الفرحة ديالكم معايا. الله يكثر خيركم. الحمد لله غاديين في هاد الدنيا وتنتقاتلوا على وليداتنا، والفضل تيرجع الله عز وجل، وثم المتتبعات الزوينين اللي كيبغيوني من القلب، اللي مسانديني مساكن، واخا كيكون عندهم الظروف كيف ما كانت كيطلقوا لي الفيديو. الله يوقف معاكم. والله البنات الا كتدي واحد الاجر كبير، لان نتوما عارفين مصدر الرزق الوحيد هو القناة، والقناة بلا متابع كتسوى حتى شي حاجة. فلهذا كنقول لكم الله يكثر خيركم. شكرا لكم، بوسه كبيرة لكم من القلب متتبعاتي كاملين من طنجه حتى للقويره، المدن المغربية كاملة اختي، باش ما ننسى حتى شي وحده. الناس الشلوح، الناس الاطلس، المهم المغاربة كاملين فين ما كنتو، خوتنا الجالية تحية لكم كبيرة كاملين من اي دولة كتبعوني ليها. تحية خوتنا الجزائريين، المصريين، التونسيين، المهم الدول العربية كاملة باش ما ننسى حتى شي دولة، ليبيا، المهم كلكم بدون استثناء. الله يكثر خيركم، وكندعي معكم في صلاتي لانكم تستحقوا ندعوا مع بعضياتنا، حيت نتوما واقفين معايا ومسانديني، واي خطوة زدتها للقدام فكيكون الفضل الله عز وجل وثم ليكم نتوما، لانكم نتوما هما السند ديالي الوحيد. اكيد الله عز وجل هو الاول، ولكن الفضل الكبير تيرجع حتى ليكم، والله يخطيكم عليا، وكيف ما واقفين معايا ربي يوقف معاكم ويجازيكم كل خير. وانا اختي جيت لكم بزاف، واخا تسمعوا شوية الصداع، السيدة تدير ال ménage هي برا زعما. المهم كتوضيح راه كنصور هنا ماشي باش نوريكم الباب، راه حيت عندي الروينه باش بلا ما يجيني شي تعليق بحال ديك المرة. المهم اختي شوفوا الزاز اختي، هانتوما راني غنمشي البنات للمدينة بعدا. غدوز عليا الصديقة ديالي، الحمد لله لقيت هذيك البنت كنت ساكنة عندهم عرفتوا البنات. دابا راه سكنت عندهم 3 سنين ورحلت، وسكنت 3 سنين في واحد الدار وزدت عليها عام في عامين، المهم دابا شي 7 سنين باش رحلت ولا 5 سنين، المهم يلاه ما عقلتش بالضبط. المهم بخير ربي باش رحلت من عندهم شي 5 سنين هكا كاينات. وهي كانت تسكن فين كنت كنسكن الاولى تما دارهم، ولكن هي مزوجه هنا، ودابا شاءت الاقدار جيت سكنت قريبه لها شوية، ماشي بزاف وانما شوية، كنمشيو انا وياها ونجيو انا وياها نخدمو ونتعاونو، المهم كلشي بجوج، هادشي اللي كاين. قلت لكم البنات، ودابا غدوز عليا نمشي للمدينة. وبما ان اختي وصلني هاد الزاج قلت والله ما نخليه، واخا الصراحة وصلتني البنات فاش كنت مريضه وركتها لكم، قلت لكم واحد la commande وصلتني، وعيط لي مسكين داك ال livreur ما تعرفني، قال لي اختي صافي صوتي مسدود، قال لي تنولي نجيبها لك. هانتوما البنات نتمنى تكون كتبان لكم مزيان. لبست معها غير السبرديله، غير انا راه جاتني شوية طويلة، بغيت نلبسها مع السبرديله تكون شي شوية قصيرة. تنهبط لدارنا وغادي نقص ليها من الطول. هذه 42 بالنسبة للبنات، هذه 42 صيفطتها لي الاخت هدى شوب. كيف ما عودتكم ضروري غادي تلقاو رابط القناة ديالها في اول تعليق، نحط لكم البنات الرابط ديال القناة، دخلوا عندها ما شاء الله كلشي غزاله البنات. وفي نفس الفيديو غتلقاو هذا الموديل وموديلات اخرى وحدين اخرين، تقدروا ما يعجبكمش هذا تلقاو شي حاجة اخرى ما احسن، راه موجودين. ولكن هذه البنات ما شاء الله شوفوا الثوب ال qualité ديالو كيفاش داير، زوينة البنات وسخيخنه، ما غاديش تندموا عليها. شوفوا ما شاء الله كي كتجي في اللبسه، شفتوا البنات كي كتجي زوينة. هانتوما بالقبيب هكا بال capuche، ماشي قبولي بال capuche. هانتوما البنات شفتوا كتجي ما شاء الله زوينة هكايا، وراها طويلة. شفتوا الطول البنات، ما تخافوش من الطول. انا قلت لكم هي هكا راه جاية يعني، ولكن بغيتها شي شوية ناقصه، دابا ناقصه باش نبقى نلبسها مع السبرديله، بغيتها بحال هكايا باش تجيني sport مع السبرديله. وما بغيتش ندير لها الشال، عندي الشال في هذا اللون، فيها هاد les boutons هادو شفتوا في ال argenté، ودرت معاها هاد الشال هذا ال gris. تحية لاختي نصيره من هنا، بوسه كبيرة ليها الله يخلي لها صحيحتها. واختي درت معاها هذا تا هو، تحية لاختي نصيره. الفيديو برعاية اختي نصيره، الله يخلي لها صحيحتها والله يكثر خيرها. الحمد لله حنا عايشين مع الوجوه بحال وجهكم، الله يخطيهم والله يجعلها في ميزان حسناتهم. الانسان راه ما كيعطيش ليك انت، راه كيعطي الاخرة ديالو. شكرا لكم. المهم البنات شي حاجة واعرة، دخلوا عند الاخت هدى غتلقاو رابط القناة في اول تعليق عندي. حيت بزاف ما كيعرفش. غتكليكيو على داك الرابط غيديكم نيشان الفيديو اللي فيه هذا الموديل وموديلات وحدين اخرين ما شاء الله top top. عندها البنات كلشي، اي حاجة تخطر لكم على البال غادي تلقاوها، وال qualité كيف ما قلت لكم واعرة. هانتوما قولوا لي البنات كي جاتني. ودرت معاها هذا الشال هذا، عجبني الصراحة نديرو هكايا حيت كيكون البرد هكا في العشية نلويها على عنقي. المهم اختي جات معايا ولا جيت معاها؟ جيت معاها، قولوا لي الحقيقه. قلت سريت سكتي التليفيك مع هناك عاد كنتي مسهطه. والله البنات دازت عليا، ولكن الحمد لله مغفرة الذنوب. الا درنا شي شوية ديال الذنوب غفروا منا ربي، حنا ماشي ملائك، ضروري كنغلطوا، واخا غير شي زلة لسان بدون قصد راه كتسمى درتي شي حاجة خايبة. هانتوما البنات شوفوا فيها هنايا القبيب هكا، ما وريتكمش، نحيد هذا هكا باش يبان لكم شفتوا كيفاش دايرة. وهنا الكميمات فيهم لاستيك توب واعر. المهم اختي ما نزيدش نطول عليكم، كما قلت لكم رابط القناة في اول تعليق. الاخوات اللي كيقولوا لي سنقول لنا الثمن، دخلوا تما غتلقاو الثمن، انا ما عارفاش، راه تما في الفيديو ديالها كتقول لكم الاثمنه ديال اي حاجة. واكيد فضلا وليس امرا، لا جات على خاطركم اللي تقطات منا تقولها من طرف حياتي مع بناتي. وشكرا لكم وليكم جزيل الشكر، نشكركم تنعيه ما نوفيش لكم حقكم. يلا البنات خليكم معايا، غتجي عندي صاحبتي نمشيو نقضيو الغرض في المدينة، الا لقيت كيف ندير غنصور لكم شوية ونجي للدار ان شاء الله نكمل معكم الفيديو. دوزو بخير، متنساوش اختي جمجموا ولا تخمموا، جمجموا ولا تخمموا، ديما كنقولها لكم في الاول وكنسى. والله البنات الله يكثر خيركم. شكرا لخالاتي اللي تيقولوا لي سناء رجعي، راه كنقرا الميساجات وكنصوت باش نهضر والو، رجعي راه حنا تنتونسوا بك، الله يخطيكم، الله يخليكم ليا ويخليكم تاج فوق الراس ليا ولوليداتكم، ويرزقكم حجه في مقام النبي ومتتبعاتي كاملين بدون استثناء، من جميع الدول من جميع المناطق. الله يدير لكم الطريق في الضيق ويفرحكم بوليداتكم. صافي البنات هنا راه مشينا للهديم. المهم هنا راه ساحة الهديم، حاولت نصور لكم غير شوية. المهم شوفوا ماشي غير شوية، انا راه صورت ولكن زعما كنصور لكم غير شوية شوية شوية، تا النص حطيته لكم في هذا الفيديو والنص ان شاء الله نحطو لكم في الفيديو الجاي، حيت جاني الفيديو طويل بزاف. الا زدت شي حاجة غادي نعيق عليكم، حيت كاين الناس مساكن اللي كتكون عندهم غير connexion هذا كتجيهم قاصحة يديروا فيديو طويل. شوفوا هنا عجبوني البنات، هذه راه صاحبتي كنسولوهم قالنا واقيلا والله ما عقلت واش 25 درهم ولا 25 درهم، ما عقلتش على الاثمنه ديال هذا بالضبط مع داك المجير ديالو. عجبوني انا هادو ديال النحاس، قالنا 45 درهم يمكن ولا 45 درهم يمكن. المهم اختي ال réseau راه ما عنديش، واقيلا 45 درهم. داكشي باش بزاف تيبقاو يقولوا لي سناء سولناك على الحاجة وما جاوبتيش. والله اخواتاتي ما كنعقلها، هو كتوريه لي صاحبتي، ولكن غنولي نتاكد منها ونقول لكم الثمن. وعاجبيني ديال النحاس ان شاء الله. دابا ناخذ شي وحيد زويون احسن من هذوك الطين كيتهرسوا، واخا الطين صحي ولكن كيتهرسوا دغيا. المهم هادشي ديال l'artisanat يا اختي واش معكم قلتها صحيحه؟ ايوا ما عرفت. المهم نتوما اختي تعرفوا احسن مني. عندهم داكشي زويون الصراحة عجبني. انا قلت هكا نصور شوية البنات مكناس باش يعجبكم اختي. شوفوا كاينين مساكن تيكونوا بنات مكناس في الغربة والله، وكتكون عندك داك الحنين للبلاد ديالك. هادي اختي في خاطر كاع بنات بلادي اللي في الغربة. هنا راه كنا دايزين وتشهيت البنات هاد الزيتون، غادا مع صاحبتي تاخذ شي طليمطات للعائلة ديالها، وقلت علاش لا نصور لكم شوية. وعرفتوا حنا نلقاو هذا الزيتون هذا راه جديد، عرفتوا داير فيه الحامض والمزيودات وما نقولش لكم. عرفتوا البنات سناني بقاو كيتغزوا عليه، قلت له خويا ندوق، قال لي مرحبا. نص كيلو بلاتي ب 12 درهم، نص كيلو ب 12 درهم ورابعه ب 6 دراهم. هنا هذا صاحبو مول التمر قال له سعدات كان تصوراتك غادي يجيو عندك الناس في اليوتيوب، قلت له ها انت نصورك، ها انت تجيو عنده. هادو البنات راه في الهبطات الملاح اللي بغيتو زعما اللي بغا مشى تما وبغى يمشي يشري منهم مساكن الله يعاونهم. الانسان تيجري على طريقه الخبز ديال الحلال، الله يعاونهم يا ربي. وهنايا دخلنا عند مالين الطلامط اختي باش ناخذ الطلامط عقبه ان شاء الله ما يسهل عليا الله وندير انا الصالون ونجي اختي نجيبكم معايا وتعزلوا معايا الطليمطات. جينا في الصراحة كنشوفوا هكايا كاين البنات، كاين الرخيص كاين الغالي كاين المهم المتوسط، كل كيدي اختي على قياس جيبو على قياس بزطامو. انايا قلت انايا هي كتشوف اللي بغات وانا قلت نصور لكم اختي اللي ما شريت نزه، وتا حنا نحلموا ونشوفوا بعويناتنا. وان شاء الله القادم اجمل باذن الله الواحد الاحد. والله يدخل علينا هاد العواشر يا ربي بالصحيحه والهنا. واليوم غنحط لكم كنمونطي لكم اليوم اللي هو الحد ليلة الإسراء والمعراج، يا ربي تدخلها علينا بالمغفرة والتوبة والرزيق والصحيحة ليا وليكم ولكل محرومة بالذرية الصالحة. وبغيتكم تدعيو مع الوالدة ديال واحد المتتبعة ديالي، تحية ليها، مريضة مسكينة بالروماتيزم، دعيو معها بالشفاء، الله يشافيها ويعافيها. وتحية المتتبعه ديالي من طنجه، من هنا حتى لعندك اختي، كنقول لك شكرا، الله يوقف معاك والله يشافيك يا ربي. تحية لاختي رشيده حتى هي من هنا حتى للجاليه، تنقول لك الله يشافيك ويخليك صحيحتك. وسمحي لي شحال ما سولت فيك، راه غير المرض. وتحية لاختي سميرة حتى هي، تحية لك كبيرة من هنا. المهم صحاباتي كاملين، اختي نصيره، كلكم اللي ما كنذكرش سمياتهم، تحية لكم كبيرة. هذا البنات فن داير وقيله 60 درهم كان المتر، زويون راه غير ما شديتو لكمش قريب بحال المبره، ولكن ملي كتقربي له داير بحال الجلدة ديال العنزي، والله فيه واحد الخطيطات وهذا زويون، عجبني في الصراحة والله. وان شاء الله خديت شي حويجات فرحت بنياتي بمناسبة النجاح على قدر جهدي، لان بنتي وئام الصراحة كانت باغا التليفون، وكنت انا مواعدها بالتليفون، غير يسهل سيدي ربي باقي ما كتبش. دابا غادي تقولوا لي لا سناء وتيلاهي على القراية، راه كان عندها البنات والحمد لله كتحفظ حفاظتها وكتشد التليفون. وغنرجع للدار اختي وندير معكم الروتين، عاد نشارك معكم شنو خديت. المهم بنات دزت الكوزينة نجمعها. شوفوا هادو بزاف، شي جوج اخوات اللي سولوني يمكن، المهم انا ما كنعقلش على سميه ال compte، ولقيت وحده كتبات لي ملي كنت مريضه ما كنجاوبش، قالت لها راه كنسولها وما جاوباتنيش منين شراتهم. لا اختي راه غير اما كنكون ملاهيه ولا شي حاجة وما نجاوبك على الراس والعين. هادو كنت خديتهم فاش مشيت للشمال المضيق، خديت غير جويجات هكا صغارين. كان تما واحد المعرض في المضيق زوين في الرينكون، ودايرين فيه هادشي ديال وعجبوني، ولكن على حسب الفلوس اللي كانت عندي خديت غير جوج. انا بقى فيا الحال، نتوما عارفين السفر ما تيكونش عندك الفلوس كثيرة، انا ماشي انا زعما ما كانش عندي فلوس كثيرة، فخديت جوج. تبقاو تقولوا لي شكون قال لك انا ما عندناش الفلوس اختي، هضري على راسك اختي، تنهضر على راسي يسمحوا لي. فخديت جوج من هادو وخديت واحد كبير من الشمال، هنا ما كاينينش، انا ما لقيتهمش هنا. ايوا دابا ندمت اللي ما جبتش منهم، معليش. الا كتاب دابا تا خويا في طنجه دابا نرغبوا لا عرف الا لقاهم ياخذ ليا منهم. اما حنا هاد الساعة ما عندنا مشيه لا للرينكون ولا لا نشره هنايا. والله الا دابا داخله نبدا معكم الكوزينة وشفتو قلت غنجاوب دابا حيت كنسى، ماشي ما كنبغيش البنات والله غير كنسى. علاش؟ بالعكس انا جاوبتك ما نخسر عليك اختي والو، صافي. المهم اختي راه ماشي من هنا، من المضيق فاش خديتهم. يلا اختي شوف الحالة حقيقة في الدقيقة، خليكم معايا. المهم البنات بالنسبة باش تفهموا اختي، انا دائما تنبغي تكون عندي المصداقية. المهم انا هكا دايرة كنبغي نشرح لكم هادشي، راه كنت صورته قبل ما نمشي للمدينة، ولكن حيت بديت معكم المقدمة انني خارجه قلت صافي ما فيها باس، غادي نحط لكم الخريجه هي الاولى ومن بعد عاد نكمل معكم. انا كنت كنهضر وكانت كتهضر معايا اختي، تحية ليها كبيرة، كيسولوني على البلاكار وكتبت لهم راه اختي وخويا اللي في الجالية، قلت لهم راه رتوجه وئام نجحوا، وكنهضر معاهم كنسمع ال audio انا نديرها في ودني صافي. تا كملت معاهم قلت انا غنبقى ملاهيه، حبست وليت عاد رجعت كملت شغلي. انا راه كنفطروا البنات بالبيض والله ما كياكلوا ليا. شوفوا طيبت لهم البيض بزويته بلديه بقى تما. دابا عاد قلت غادي نخبعو اختي التضيع ما بغاش سيدي ربي. غلفت هذيك المقيله هكايا ودرتها في الثلاجة، قلت نسخنوا ليهم في العشية الكاسكروط ان شاء الله الا بغاو ياكلوه. ما كلاوهش بعض المرة كياكلوه بعض المرة لا. ما وئام بنتي من قبل الامتحانات عرفتو تسدات ليا الشهية ولدابا مازال هكاك. قلت لها صافي دابا راه دوزتي الخلعة اختي، ما شوفوا رتوجه هنايا غلاله مقرينات. كنقول لها حني وجهك ملي تكوني دايزه، كتقول لي صافي راني ما كنبانش. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يحفظ ليا بنياتي ويحفظ لكم وليداتكم. شكرا للاخوات اللي فرحوا لي على البلاكار، الله يخطيكم والله يكبر بكم ان شاء الله يا ربي ويفرحكم حتى نتوما باش كتمناو. والله يعطيني الجهد والقوه. ويا ربي تخليني بالعمر تنفك عليا الكريدي وما ما ندي حتى شي حاجة على رقبتي ديال الناس، نكون اختي نمشي عند الله بني صافية نكتافي، ولكن كيقولوا لي زعما ما علياش الكريدي، ياك البنات. وبطول العمر ان شاء الله نقري بنياتي اختي ونكبرهم ويخدموا ونشوفهم مزوجين ونشوف وليداتهم، وكتكوني مرتاحة ملي كتخلي. شوفوا الانسان فاش كيتوفى وكيخلي وليداتو كل واحد في بلاصتو، تنظن كيمشي شوية مرتاح عليهم، ماشي بحال فاش كيكونوا صغار. المهم انا هادشي اللي اختي اللي قال لي عقلي الله اعلم. هنا راه جالسة كنتفرج وكندير معاكم. صافي قلت البنات غادي ندوز نغسل هاد المعينات، ما عنديش في الصراحة شي روينه اعزكم الله، خصني ناخذ شي سطل هكا لل poubelle. شوفوا علقت دابا الميكا غير تما كاينات، كما قالت لي صاحبتي، قالت لي واخا تحطيه موراك ملي تكوني كتقضي ملي تسالي ديه للحمام. كنتكرفس بزاف حيت دابا باقي ما عنديش البلاكار معمره تما الماعن، اما ان شاء الله نهار نصايب الكوزينة تما نخشيه لتحت، فهمتوا؟ كاينه بلاصتو ان شاء الله باذن الله. ايوا صافي خواتاتي غادي نغسل المعينات. شي حاجة بغيت نجاوبكم عليها، الاخوات اللي كيسولوني على الثمن ديال الشباكيه، دخلوا عندي اخواتاتي الخاص، الرقم كتقولوا لي ما عرفناش فين مكتوب، راه فاش كنكتب العنوان ديال الفيديو راه كنحط لكم واحد الرقم تما ديال التليفون، هذاك هو الرقم ديالي، غير ما تصونيوش appel عادية، عندي غير الواتساب. ان شاء الله دابا نبدل هذيك النمرة حيت مشات لي la carte، بقى لي غير الواتساب مفتوح في التليفون، ندير شي نمره اخرى تكون ان شاء الله ب appel بكل شيء ونحطها لكم. غير دابا حاليا راه عندي هذيك النمرة اللي كنحط لكم فيها 07 راها ديالتي مع العنوان كنكتبها لكم، هذيك دخلوا عندي ولكن واتساب، صيفطوا لي في الواتساب ولا صونيو عليا، حيت دابا دخلوا شي اخوات. المهم انا كنقيد البنات على حساب ان شاء الله شعبان ما بقى والو باش غادي نبدا نخدم، كل وحده تقبط نوبتها، فاش غادي يقرب هكا ما غاديش نزيد نشد بزاف، لان نتوما عارفين خصني نقبط القياس اللي ما نتحاشمش مع الناس. فكل وحده بغات انني نصايب لها ان شاء الله سوا شباكيه، ملاوي، la pâte feuilletée، هادشي كله البنات ان شاء الله غنخدمو la pâte ديال les quiches. دخل عندي وكنقيد في وريقه، فهمتوا؟ كل وحده فوقاش بغات، كل وحده فوقاش بغات، باش غنوصل للقدر اللي غنعرف راسي صافي هذاك هو الجهد ديالي، راه غادي نحبس. فيها تماره خوتي والله الا فيها تماره، ولكن الحمد لله كما تنقولوا الصنعة زوينة، بنادم يعاون راسو بالزمنه. الخدمة كيف ما كان الحال حسن ما كتمشي للديور عند الناس ولا. شوفوا ما غاديش نعمم، كاينين الناس الزوينين وكاينين الناس اللي كيتكرفصوا عليك، تعطيك 100 درهم وتخرجها لك حتى كيوليو عظامك كلشي مدقدق عليك. والله انا يديا تهلكولي، اي والله قدرنا وصافي الحمد لله. ولكن فاش كتكوني محتاجه راه كضطري ديري اي حاجة. الله يكون في العوان، والله يرزقنا ويرزقكم ويرزق جميع المسلمين. هادشي اللي كاين اخواتاتي. وصافي هنا غسلت المعينات، المهم مسحت ال potager، نقيت الدنيا، وغنشارك معكم كيف ما قلت لكم شنو خديت لبنياتي. فرحتهم بشي حاجة بسيطة على قدر الحال، ولكن شوفوا بيتهم راه فرحوا به، جات سبحان الله العظيم جاتهم البيت مع النجاح الحمد لله. وتنقول داك الاخ شكرا ليك وشكرا لصاحبتي اللي هي اللي تكلفات لي وهي اللي ضمناتني معاه. الله يكثر خيركم والله يقدرني والهلا يحاشمنا يا ربي، ويعطيني الصحيحة والجهد والقوه حتى نكمل لك اخويا رزقك. وان شاء الله القادم اجمل. وتزيد اخويا تخدم لي الصالون وتخدم لي البلاكارت بيتي وتخدم لي اخويا ويري لاختي سمح لي pardon ناري البنات لساني عوج ديما تنخرج شي كلمة تدير لي المشاكل. ولكن هاد السيد الله يعمر له الدار ان شاء الله يا ربي، الهلا يحاشمنا. والله شوفوا ملي كيكون فيك شي حاجة هكا ديال مواليها كيبقى لك واحد الحمل كبير على كتافك. المهم البنات اختكم عاد جات من المدينة، عرفتوا plein ما قدرتش البنات نزيد نبقى ندور ولا نصور لكم تما شي حاجة كثيرة. صورت في الصراحة راه صورت خير الله، ولكن كاين شي حويجات بغيت نصورهم لكم كتلقاي البلايص عامرين وما كنزعمش اخواتاتي نجبد التليفون والله لا يقبلوا عليا. المهم راني جالسة نشوف نزيد له الاضاءة كيديرها بيا التليفون ديما البنات باش كنجي نصور كينقص ليا الضو، خصني خويا يريقلوا ليا. شفتوا دابا اختي كي بنت منورة والله الا. المهم مشيت انا والصديقه ديالي كيف ما قلت لكم، وهي كانت بغات تاخذ شي طليمطات لخالتها وصافي مشيت انا وياها قلت لها صافي حجه وزيارة حتى انا نمشي هكا بغيت نقضي شي غرض. غنوريكم بعدا خديتها البنات هذا، شوفوا قالت لي صاحبتي راه مزيان للروماتيزم، ها هو هذا ال bracelet هذا ديال النحاس، عرفتو قتلاتني يدي شفتو كي داير. خديناهم ب 25 درهم، هي خدات واحد وانا خديت واحد. قلت لها كنا معقبين، قلت لها انا خصني واحد نديرو في رجليا، واحد في يديا، واحد في عنقي، واحد نتحزم به. فاصلة كلهم تيضروني. ايوا صافي خديناهم، ما صورتش لكم عنده مع تبارك الله. عرفتوا يلاه وقفنا البنات عنده، وقفنا عنده. سمحوا لي نحيد التليفون الصونات، كتصوني عليا. صافي كتصوني عليا صاحبتي، تنسالي ونهضر معاها. قلت لكم البنات وقفنا عنده تبارك الله ما شاء الله، وتجمعوا عليه امه سيدنا محمد هكا الناس. قلت له انت راه حنا قدامنا قدام نربح، عطيو منا فابور. ما بغاش ينقص لينا، قلنا له غير 20 درهم ولكن ما بغاش. زوينين البنات، انا نقول لكم راه كيبيعوهم في parapharmacie دابا، ولاو كيبيعوهم. الشافي هو الله، قلنا بسم الله توكلنا على الله، درنا السبب والكمال على الله. نتمنى من الله ما يبقى ليش داكشي في يدي. ولا لا صاحبتي دابا تنجيو نركبوا في الطاكسي، تنقول لها هاجر ركبانه مولا الطوموبيل انت هي الكريسون باش تحلي ليا الباب، مسكينه هي اللي كتحل ليا الباب. صافي هاد اليد اليمنى مشات ليا. ايوا الحمد لله والشكر لله. خديت البنات هذا، المهم داكشي اللي خديته غنشاركو معاكم. وخديت هاد البيجامات لبناتي بمناسبة النجاح. المهم هي بصراحة بنتي وئام باغا تليفون، ما نكذبش عليكم، كانت قالت لي ماما ننجح، وبصراحة هذيك النقطة اللي كنت طالبه منها جابتها، باش ما نكذبش عليكم. الحمد لله فرحتني بنقطة زوينة، اللهم لك الحمد. وكنت مقاولها باش نشري لها التليفون، ولكن جات هاد الظروف شوية القضية مزيره، يلاه البلاكار ماشي مزيره البنات مع البلاكار فيا الكريدي ديالو زائد داكشي اللي كان عندي عطيته مول البلاكار. قلت لها بنتي دابا حاليا ما عنديش باش نشري لك التليفون، عيطي على رزقك. قلت لها ولكن انا خديت لك بيجامه. ما عجبهاش الحال، ولكن ما خديت ليها، كانت باغا التليفون بزاف. غيقولوا لي لا التليفون غير يتلفى على القراية، لا البنات راه كان عندها كتحفظ دروسها وعاد كتهزو، راه غير كانت ما طلع ليه ريتاج وتهرس ليها، كان عطاه لها خويا. ايوا دابا يرزق الله وناخذ ليها تليفون ماشي مشكل. والله البنات ما كرهت، زعما كون كان عندي والله حتى ناخذ ليها، لحقاش الصراحة قرات داكشي اللي قاولاتني به، النقطة اللي قاولاتني بها جابتها. خديت لها هذه الرتوجه، عجباتك الرتوجه؟ ها كما قلتي لي شكرا. شكرا ماما. شكرا ماما. سير غير دوزي ما كتبانيش. خديت لهم هادو وما عاجبينهم هاد شنو سميتو؟ ها لا شنو هو؟ سيتش سيتش سيتش. المهم هادو عاجبينهم، وعاجبينهم نونوسات يحطوهم في بيتهم، والنونوسات ديالهم شوية غاليين، وقاعدين شي 200 درهم ولا ما نعرف. خديت لهم انا بيجامات ها نتوما 100 درهم سخيخنين هكايا، خديت لهم نفس اللون، درت لهم ماتشي ماتشي. المهم بمناسبة النجاح فرحتهم بهم، الله يفرح كل واحد بوليداته. هذه ديال الرتوجه وهذه دويئه، راهم كيف كيف البنات، غير اللوينات، غير زعما les tailles اللي لقيت الباج ولقيت الموف ولقيت هاد اللوين. الصراحة كنت غنجيب لهم الباج، والباج ما لقيتش في قد ريتاج، وقلت لها ما غنخالفش اللوينات باش حتى وحده ما تقول لي هاد اللون احسن من هاد اللون، غنجيب لهم كيف كيف. هذه خلاص ديال وئام بحال بحال، ها هي شفتوا البنات. المهم هذه الصراحة ما كنتش غادي نشاركها معاكم دابا، والله ما نعرف، حيت هذه مشيت عند واحد مول المحل وصورت عنده، ما عرفتش واش غنحط لكم في هذا الفيديو ولا لا، حيت الفيديو جاني طويل، الا ما حطيته لكمش غنحط لكم الفيديو الجاي المحل ديالو. فكنظن ما غاديش نوريها لكم دابا، فاش نهضر لكم على المحل باش نعطيه حقه، باش ما نكذبش عليكم. هو دزت مسكين عنده، وهذه غادي نوريها لكم ونقول لكم حتى الاثمنه باش كيبيعوا. صافي هذه ما غاديش نوريها لكم دابا باش ما ندوخش لكم راسكم. ايوا صافي البنات هادشي اللي خديت، المهم فرحتهم على قدر جهدي، والله يرزقني يا ربي الجهد والقوه، ودعيو معايا باغا نتوكل على الله ونخدم واحد الخديمه يا ربي تيسر لينا. المهم حنا درنا واحد الخطوة واخا صعبوا علينا، المهم من بعد وغنوضح لكم شنو هاد الخطوة، غير مازال قلنا نشوفوا الامور واش غادي تقبل لينا ولا لا. الا تقبلات غنقول لكم راه الحمد لله الامور تيسرات، ولا ما تقبلاتش غنقول لكم خواتاتي راه شنو واحد شوية فيها صعوبات. المهم شكرا لكم والله يخطيكم، كندير كل ما في جهدي على قبل بنياتي، وربي قادر بينا، هادشي اللي تنطلب الحمد لله على كل حال، ربي قادر بينا كن فيكن، راه الارزاق بيد الله عز وجل، راه واخا تجيك شي حاجة راه ربي اللي تيسخر لك داك الانسان وكيكتب لك واحد الرزيق، لان الارزاق بيد الله، لما مكتبلكش ربي واحد الحاجة ما مكتبهاش ليك. لو اختي وشوفوا الزاز وزرب ودخلوا عند هدى شوب، راه عندها البنات كاع اللوينات، فيها ال noir فيها الباج واقيلا فيها هاد اللون، المهم هادو اللي عقلت عليهم، المهم راه فيها اللوينات وسخيخنا مشيت بها والله البنات الا جاني الصاد. صافي اخواتاتي كندور في جنابي، ما نسيت شي حاجة، لا ما نسيت والو، خديت هادو شفتو كنقول شي حاجة خديتها. غادي نبداو البنات كنخدم la pâte feuilletée و les quiches والملاوي وداكشي commande. ها نتوما مشيت زدت انا وصاحبتي هي عندها وزدنا هادو ديال les quiches. الفيديو غيجي طويل. شريتهم ودعيو لنا بالتيسير، واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. غتقداو اختي، تقداو من اختكم سناء، تعاونوا مع الشعب. ها هما البنات زدت شريت منهم، والله يقدرني يا ربي. قلت لها نشوفوا شي بلاصة اللي ما جراش علينا المخزن، نديروا شي طبله ونخرجوا نبيعوا اختي على ولادنا. واش نقتلوا ولادنا بالجوع؟ راه المعيشة غلات، خصنا نخدموا. ايوا الله يرزقنا يا ربي. يلا بنات، بوسه كبيرة لكم، وسمحوا لي طولت عليكم. تلاقاو في الفيديو الجاي الا بقيت من اهل الدنيا. مسامحة البنات.